ها واحد السلام عليكم. هادي واحد 24 ساعة 48 ساعة كنسمع بانه لامين يامال قال لك بغى يبدل الجنسية الرياضية ديالته وما بقاش بغى يلعب مع اسبانيا، بغى يمشي للمغرب. النهار الاول منين اتصلوا بك من الجامعة الملكية قلتي لهم لا بغيت اسبانيا، ودابا حيت الجمهور ديال اسبانيا ما متقبلكش، d'ailleurs راه كاينه في بزاف ديال الجرائد الاسبانية، الجمهور كيقول لي مع انك كتلعب مع اسبانيا كتبقى مغربي، ما متقبلينوش نهائيا، مع انه لاعب ذو امكانيات عالية، لاعب عالمي، هذه ما غاديش نكروها. انما انا شخصيا انا كنهضر على رايي الشخصي، حتى انا ما متقبلكش في المنتخب المغربي. المنتخب المغربي راه ماشي pneu secours، غير حيت ما بغاوكش تما غادي تجي لعندنا حنايا. سير اخويا الله يعاوننا ويعاونك والله يسهل عليك، شوف لك شي حاجة اخرى. الوالدة ديالته ما بقيتش عاقلة منين، واش غابونيه ولا سينيغاليه ولا منين. سير اخويا شوف الجنسية ديال امك ولعب معاها. المغرب ماشي pneu secours، المغرب ما محتاجش ليك. بصراحة الله انا كنقول لك داكشي اللي كنحس به من قلبي. المغرب يا اما تختارو هو الاول يا اما الله يعاوننا ويعاونك. حنا ماشي pneu secours، حنا لسنا اختيار ثاني، حنا c'est pas le plan B. يا اما تختار المغرب حيت قلبك مغربي، مادام انك اختاريتي اسبانيا ودبر راسك اخويا. انا بصراحة ما متقبلاكش في المنتخب ديالنا، والله ما متقبلاه. ومني كاع عرفت هذه القضية والله الا العظيم limite تعصبت، limite تعصبت. واش هادشي معقول؟ والله الا انا بصراحة كنطالب من الجامعة الملكية ما يقبلوش هذه القضية. كيتفلى علينا هذا ولا كيفاش؟ هو ما كيختارش دابا المغرب حيت باغي المغرب، بغى يختار المغرب حيت الناس ديال اسبانيا والجمهور ديال اسبانيا ما متقبلينوش. وحنا ماشي pneu secours وسدات. مادام كون انا نكون القجع والله ما نقبلك ولا نسني معاك، مع انك تبقى مغربي غادي نحترمك كمغربي وعزيز عليا كمغربي، انما في المنتخب اوهو.